بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. سلام لكم أخواتي الأحباء في اجتماع أعداد خدام وخادمات كنيسة السيدة العذراء بالزيتون. النهاردة 2 إبريل سنة 2021 بنحتفل بمرور 53 سنة على تجلي السيدة العذراء على خباب كنيستنا. النهاردة يوم مهم جدا في تاريخ كنيستنا بالذات، إن إحنا الكنيسة الوحيدة اللي الست العذراء ظهرت على قبابها وتجلت عليها بهذه الصورة الفريدة، وقعدت تظهر حوالي 2 سنين. كان في معجزات كتيرة قوي حصلت في ذلك الوقت. الليلة الواحدة كان بيشوف الست العذراء عشرات الألوف. المنطقة كانت بتبقى مقدسة، كان بيبقى فيه ظواهر كتيرة مصاحبة لظهور العذراء. العذراء كانت بتظهر بصورة كاملة أو بصورة طيف أو بصورة نصفية. ساعات كتيرة قوي كانت الناس بتشوف نور، بتشوف حمام يطير ويختفي فجأة ورائحة بخور. طبعا كرامة ومجد وبركة امتازت بها كنيستنا. نشكر ربنا على هذه النعمة اللي احنا موجودين بيها. ويمكن كلكم حتى الآن تحسوا أن كنيستنا في نعمة وبركة كبيرة، وأن في خدمات جزيلة بتدور في كنيستنا ربنا بيسهلها ببركة الست العذراء. نشكر ربنا على وجودنا في هذه الكنيسة المقدسة. وأنا سعيد برضه أن بتكلم ليكم أخواتي الأحباء في اجتماع إعداد الخدمة. يهمني في أوقات كورونا أذكركم أن وإحنا بنقعد في البيت مدة أطول من المعتاد. يمكن اللي فيكم بيدرس في الكلية دراسته أقل دلوقتي، ما بيروحش بنفس المعدل. وحتى في ناس في الشغل بتبقى تشتغل من بيتها. فأنا أقول فرصة للقراية، إن الوقت بتاعنا ما يضيعش علينا، تبقى فرصة إن إحنا نستزيد وناخد بركة أكتر، بدل ما نبقى قاعدين في ملل وضجر والموبايل ياخد مننا أوقات كتيرة والميديا والجيمز والتلفزيون. يبقى فرصة ربنا أعطانا فرصة إن احنا نستفاد ونتمتع بالوقت بتاعنا. النهاردة هنتكلم عن موضوع طبيعة السيد المسيح. احنا كلنا نؤمن أن ربنا يسوع المسيح هو الله الكلمة المتجسد، هو الابن الوحيد، وليه تعبيرات مسميات لاهوتية دقيقة. نقول عنه أنه هو اللوجوس، هو الله الابن، هو عقل الله المتكلم، أو عقل الله الناطق، أو نطق الله العاقل. هو الذي تجسد ومات لأجل خلاص جنس البشر. طبعا عشان في أمور كتيرة نفهمها، زي التجسد، زي الفداء، زي الموت على الصليب، زي وجوده على الأرض، إعلانه لمجد الله الآب. الحاجات دي لازم عشان نفهمها نفهم ما هي الطبيعة التي كان بها السيد المسيح وسطنا. السيد المسيح هو عقل الله الناطق الموجود منذ أن كان الله الآب موجود بروحه. فالله الآب كائن له عقل وله روح، ومنذ أن كان الله موجودا فهو موجود بعقله، هو حي بروحه. ده منذ الأزل. الأزل يعني قبل تكوين كل الأزمنة، البداية اللي ما نقدرش نوصل بيها. فالابن موجود منذ الأزل، وبنقول عنه في قانون الإيمان مولود من الآب قبل كل الدهور. قبل كل الدهور يعني منذ الأزل، مولود من الآب. يعني الآب هو سبب وجود أو علة وجوده، زي ما الآباء اللاهوتيين بيقولوا. إنما لما جاء ملء الزمان أرسل الله ابنه مولودا من امرأة. لما جه الوقت اللي الله رأى أنه هو مناسب، تجسد الكلمة من السيدة العذراء. والتجسد أن الروح القدس حل على الست العذراء، طهرها ونقاها، عشان المولود منها لا يولد وارث الخطية، خطية أبونا آدم. فتمت الولادة من العذراء النقية التي طهرت عمل الروح القدس، أو أدق نقول طهر مستودعها. نؤمن أن السيد المسيح هو الله الكلمة المتجسد. تعبير السيد المسيح يقصد به
أقنوم الكلمة لما أتى وأخذ جسدا من السيدة العذراء، جسد ليه طبيعة إنسانية، ويقول الكتاب عنه الكلمة صار جسد. فهو دوت إيماننا، نؤمن. هقولها لكم تاني عشان التعبير دوت مهم إن أنا أركز عليه. نؤمن السيد المسيح هو الله الكلمة المتجسد، له لاهوت كامل وناسوت كامل. ناسوت يعني طبيعة إنسانية، طبيعة إنسانية. لاهوته متحد بناسوته، والاتحاد ده ليه حاجة مهمة، خواص معينة، إن هو بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير ولا استحالة. ويتم هذا الاتحاد عشان يكون احنا نسميه اتحادا كاملا أقنوميا جوهريا. أقنوميا يعني الله أقنوم الكلمة هو اللي تم بجوهره، يعني بطبيعته الإلهية. اللغة بتاعتنا ما تقدرش تعبر قوي عن هذا الاتحاد في كلمة أو كلمتين، عشان كده بنحتاج مثل هذه المحاضرة عشان نوصف طبيعة السيد المسيح. وخلوا بالكم من هذا الاتحاد تم منذ أن بدأ في بطن السيدة العذراء، ولكنه اتحاد دائم لا ينفصل مطلقا ولا يفترق، هيتم إلى الأبد. اللي بنقول في القداس الإلهي إن لاهوته لم يفارق ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين. تمام؟ فإحنا هنفهم يعني إيه طبيعة السيد المسيح. أول حاجة إن الاتحاد ده تم في بطن العذراء. في بعض الناس بيتلخبطوا لخبطة بسيطة، لما الإيضاح بتاعها بيبقى واضح. هو المسيح ما كانش موجود قبل ما يتولد العذراء؟ وساعات لما اخواتنا الغير مسيحيين يسألونا يعني هو زي ربنا ما كان اتولد من العذراء وما كانش موجود قبل كده؟ هو كان موجود بلاهوته بطبيعته الإلهية، هو كان موجود كالله الكلمة، كعقل الله، ابن الله، كل ده كان موجود منذ الأزل. إنما لما جه وأخذ جسد من السيدة العذراء، هو ده الاتحاد. ابتدينا نسمي هذا الاتحاد إن هو الله الكلمة المتجسد، أو نقول عنه ربنا يسوع المسيح. ويجوز زي ما السيد المسيح نفسه كان بيستخدم، كان يسمي نفسه في أوقات ابن الله، ويسمي في نفسه أوقات يقول ابن الإنسان. ابن الله لأن أنا ليا طبيعة الإلهية، وابن الإنسان عشان خدت طبيعة إنسانية كاملة من الست العذراء. وخلوا بالكم ساعات بعض الناس يفتكروا إن اللي اتاخد من العذراء جسد فقط. لا، اتاخد طبيعة إنسانية كاملة زينا، جسد بروح، طبيعة كاملة. لو كان السيد المسيح تجسد بطبيعة بأنه خد جسد فقط، ما يكونش جسد حي إنساني كامل، يبقى الفداء مش هيتم، لأن اللي أخطأ إنسان كامل، مش اللي أخطأ جسد بس، اللي أخطأ إنسان بجسده بروحه. كان يجب أن يتم الفداء هذه الطبيعة. عشان كده الابن الكلمة اتحد بطبيعة إنسانية كاملة بجسد بروح كاملة. والاتحاد دوت مش غريب، لأن احنا بنشوف حاجات كتيرة قوي متحدة. هندي بعض الأمثلة ليها. أبسط مثال نقدر نقول هو اتحاد اللي بيتم في نفس الإنسان. احنا نتكون من طبيعة إنسانية لها نفس الجسد، ونحن نتكون من طبيعتين اتحدوا مع بعض أعطوا طبيعة إنسانية كاملة. ما أقدرش أقول إن الإنسان هو جسد فقط، لا، هو دي طبيعة ملموسة. ما أقدرش أقول إنه نفس فقط، لا، لكن نفس متحدة بالجسد. فهو اتحاد بين طبيعتين ادوا طبيعة جديدة اللي هي الإنسان الحي. فالإنسان بطبيعته هو من نفس وجسد متحدين اتحاد، والاتحاد دوت دائم. ولو افترق هذا الاتحاد الإنسان مات، والجسد لم يصبح نفسا والنفس لم تصبح جسدا. الاتحاد ما غيرش في طبيعة الاثنين. وده اللي بنقوله على السيد المسيح نفسه، إن السيد المسيح هو طبيعة إلهية اتحدت بطبيعة إنسانية. الطبيعتين دول اتحدوا اتحاد كامل ما تغيروش. ناخدهم بالتدريب كلمة كلمة ونفهم بغير اختلاط. الاختلاط أقول لكم زي مثلا تحط رز على عدس، مثلا تحط رز على شعير، تلاقي
تقدر تميز بعينك إن في أجزاء فيها رز وأجزاء فيها نبات تاني. فده الاختلاط، يعني في مادتين مختلطين مع بعض بس مش تمام الامتزاج. تمام؟ فطبعا دوت ما كانش موجود في اتحاد السيد المسيح الكلمة بالطبيعة الإنسانية، ليس باختلاط وليس بامتزاج. الامتزاج لو حطيت مية على سكر أو مية على لبن، واخد بالك، أو مية على كحول، أي سائل تاني، بيدوبوا في بعض، ودوت ما حصلش في الاتحاد بين طبيعة اللاهوت وطبيعة الناسوت. ولا تغيير في بعض الاتحادات يحصل فيها تفاعل يطلع طبيعة جديدة مختلفة خالص عن الاتنين، زي الكربون والأكسجين يطلع أول أو ثاني أكسيد الكربون، لا هو أكسجين ولا هو كربون، ده هو غاز جديد مختلف عن بخواصه عن المواد اللي اتحد منها. فلم يتم ذلك في اتحاد الأقنوم اللاهوت بالطبيعة الإنسانية، ولكن هو اتحاد ظل اللاهوت لاهوتا لم يتحول إلى ناسوت إلى جسد، وظل الناسوت ناسوتا لم يتحول إلى لاهوت، ولكن اتحاد ما تقدرش نفرقه عن بعض. وأجمل كلمة اداها لنا الآباء عن زي اتحاد بالحديد بالنار. انت تقدر تحط حديدة في النار فتبقى حديدة متحدة بالنار. الحديد ظل بطبيعته كحديد، ما تغيرتش المادة بتاعته، والنار بنفس قوتها وحرارتها موجودة، والاتحاد كامل، الحديد متحد بالنار في كل جزيئاته. تمام؟ ما تقدرش تفصل الحديد سنة عن النار سنة، وما تقدرش تقول ان الحديد اتغير ولا امتزج ولم يحصل تغير. فهو ده الاتحاد الطبيعي. خلي بالكم، يهمنا نرجع تاني للتعبير اللي قلنا في الأول، ان اتحاد اللاهوت بالناسوت هو طبيعتين اتحدوا فأصبحوا بطبيعة واحدة جديدة. لأن في ناس يظنوا ان تعبير الطبيعة الواحدة، أو يسمونا إحنا الأرثوذكس أصحاب الطبيعة الواحدة، إن إحنا بنقول إن لما اللاهوت اتحد بالناسوت بقى في طبيعة ثالثة جديدة مختلفة، أو في طبيعة منهم اتلاشت. ما نقدرش نقول طبيعة اتلاشت، لأن لو اللاهوت تلاشى يبقى الله لم يكن موجودا ولم يتم الفداء. ولو قلنا الناسوت مش موجود، ما نقدرش نلغي وجود الناسوت ولا ما بقاش في طبيعة إنسانية ماتت على الصليب. فإحنا بنقول طبيعتين بعد الاتحاد اصبحوا طبيعة واحدة، إله متجسد يقدر يمشي على المية، ويقدر يطير للسماء، يقدر يضع إيده فيقيم ميت، ويجوع ويأكل. فهي طبيعة جديدة من طبيعتين، تظل الطبيعتين مميزين موجودين، لم يتغير أحد الطبيعتين إلى الطبيعة الأخرى. ودي نقطة مهمة. ندخل على نقطة مهمة عشان برضو كلامنا يبقى كامل واضح. لازم نعرف بعض الهرطقات اللي عدت، لأن دي بتقابلنا في الكلام على طبيعة السيد المسيح. أشهر هرطقة وكلكم عارفينها اللي هي هرطقة أريوس، اللي هو أنكر لاهوت السيد المسيح، وقال إن هو أقل من الله الآب، وإن هو إله، إن هو مش إله، وإنه مخلوق، والكلام ده اللي خدوه الشهود هو والأدفنتست كملوا عليه. فدي أول حاجة، إنه أريوس أنكر لاهوت السيد المسيح أو لاهوت الابن. وبيليناريوس قال لأ، كان بينادي بلاهوت بس ما كانش بيؤمن بكمال الناسوت، قال لك إن هو خد جسد بس من غير روح، ودي غلطة بيليناريوس. جه بعديه نسطور قال لا، اللي اتولد من الست العذراء ما كانش إله، إزاي العذراء الإنسان تولد إله؟ ورفض تعبير سيوتوكوس والدة الإله، وقال إن هي ولدت إنسان حل في اللاهوت في بعد. وأوطاخي جه عكس الخرطقة الأخيرة، بس اندفع في اتجاه معاكس، وقال إن الطبيعة البشرية ابتلعت وتلاشت في الطبيعة الإلهية. كل دي أخطاء. ليه؟ لأن كل واحد فيهم بيتكلم عن طبيعة مش موجودة. يعني أريوس قال اللاهوت مش موجود، وطاخي قال الناسوت مش موجود، فالكلام دوت مش صح. احنا بنتكلم عن ان الطبيعة فيها طبيعتين الاتنين موجودين مع بعض. طيب يهمنا ايه الكلام دوت؟ يهمنا عشان نفهم مثلا التجسد والميلاد.
من الذي ولدته السيدة العذراء؟ هل السيدة العذراء ولدت ابنا إنسانا فقط، ولا ولدت إلها، ولا ولدت إله متجسد؟ طبعا هي احنا بنؤمن انها ولدت الله المتجسد. مستحيل انها تكون ولدت إلها فقط، انها شافت طفل مولود منها وكل الناس شافته، وما نقدرش نقول انها ولدت انسان فقط، والا نبقى وقعنا في هرطقة نسطور ونعرف انها تبقى والدة الإله. والدليل على كده ان الكتاب المقدس يقول المولود منك قدوس يدعى ابن الله. فالكتاب المقدس نفسه بيقول المولود يعني إنسان ابن الله إله. فالكتاب المقدس يشهد عن اتحاد اللاهوت بالناسوت، ودي نقطة مهمة. من غير ما نفهم إن السيد المسيح إله بطبيعة واحدة من طبيعتين مش هنفهم الست العذراء ولدت مين. هي ولدت الله المتجسد. عشان كده لما بنيجي نقدم الشعائر العبادة والسجود احنا نسجد لله المتجسد، لا نسجد للناسوت فقط ولا نسجد للاهوت، ولكن احنا نقدم الشكر والعبادة والتكريم والإكرام للابن الوحيد الله المتجسد. في التسبيحة بتاعتنا بنقول قدوس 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 الحي الذي لا يموت الذي ولد من العذراء الرحمن. قدوس الإله هو الذي ولد من العذراء. وإليصابات قالت من نفسها من أين لي أن تأتي لي أم ربي إلي؟ أول سؤال الناس اللي بره يسألون، طب هو هل ممكن في وحدة بين اللاهوت والناسوت؟ نقول أن الله بسابق علمه كان عارف الإنسان سيسقط من قبل أن يخلق الإنسان، وكان مدبر خطة الخلاص كيف أن هو يأتي في طبيعة إنسانية يتحد بها. عشان كده الله لما خلق آدم على صورته، يعني خلقه بصورة يقدر يتحد بها جسديا، اللاهوت نقول أحسن نقول إقنوميا، إن إقنوم الكلمة يتحد بالطبيعة الإنسانية. وده اللي اتقال عنه في رسالة بولس الرسول لأهل روميا، بيقول السر الذي كان مكتوما في الأزمنة الأزلية ولكن ظهر الآن وأعلن به جميع الأمم. دي موجود في روميا 16:25. ده كان سر إن احنا كناش نعرف أن يمكن أن يتحد الله الكلمة بالطبيعة الإنسانية، ولكن هذا الاتحاد تم في تجسد المسيح. مهم كمان يا أخوتي الأحباء إن احنا نعرف أهمية الوحدة دي، هذا الاتحاد للكفارة وللفداء. احنا نؤمن أن الفداء كان تتميم العدل الإلهي، كان يجب أن يموت إنسان، والإنسان ده يجب أن يكون بار ويوفي دين العالم كله تجاه الله الغير محدود، فهو دين غير محدود. فاحنا محتاجين أن الذي يموت يكون إنسان بار غير محدود. إنسان بار ليس من يفعل الصلاح وليس ولا واحد، الجميع زاغوا وفسدوا وعوزهم مجد الله. وحتى لو فرضا لقينا إنسان فرضا نبي أو قديس وده مش موجود، فكيف يكون يقدر أن يوفي العدل الغير محدود؟ فلما نيجي نقول إن الله الكلمة اتحد بالطبيعة الإنسانية، الله الغير محدود اتحد بالطبيعة الإنسانية المحدودة، فيبقى تم الفداء بموت الطبيعة الإنسانية على الصليب، الطبيعة الإنسانية المحدودة، واللي هي بار أنها لم ترث خليقية آدم، لأن الروح القدس حل على الست العذراء. الروح القدس يحل عليك وقوة العلي تظللك والقدوس المولود منك. يعني الروح القدس يحل عليك فيتولد منك قدوس، تمام؟ طبيعة إنسانية لم ترث الخطية غير محدودة، لأن الله هو اللي حل العدل. طبعا الكتاب المقدس بيكلمنا كتير ويفهمنا كده. هو لما وقف القديس بطرس ويكلم اليهود قال لهم أنكرتم القدوس البار، القدوس عن الله، وطلبتم أن يوهب لكم رجل قاتل ورئيس الحياة. رئيس الحياة يعني الحي الواهب الحياة الله، قتلتموه. واخدين بالكم؟ الآية الواحدة
بتتكلم عن إن هو قدوس وإن هو رئيس الحياة وإنه قتلتموه، يعني هو كان في الطبيعة الإلهية لأنه رئيس الحياة القدوس، وهو قتلوه يعني هو أيضا كان إنسان له طبيعة إنسانية يموت بها. وده مهم جدا. في سفر الرؤيا يتقال إيه؟ أنا هو الأول والآخر الآخر والحي وكنت ميتا. الحي لأنه هو رئيس الحياة ومات بالجسد على الصليب. خلي بالكم كلمة بالجسد دي تعبير مهم ساعات بنستخدمه حتى في القداس الإلهي، نقول وعند صعودك إلى السماوات جسديا. طيب حاجة تاني مهم، لما بنفهم طبيعة السيد المسيح نفهم كيف تألم. احنا قلنا أن اتحاد الطبيعة الإلهية بالإنسانية، اللاهوت بالناسوت، زي اتحاد الحديد بالنار. الحديد أنا بعد ما سخنها، الحداد لما يحب يشكل الحديد يحطه في النار ويجيب مطرقة ويضرب على المطرقة. مش هنقول إن النار انسنت أو النار اتطرقت، الحرارة اللي في الحديد اتطرقت أو تغيرت، ولكن بقول الحديد المتحد بالنار تحمل خبطات المطرقة ويتأثر بها. ودوت اللي بنقوله في آلام السيد المسيح، لأن يهمنا أن الآلام اللي احتملها السيد المسيح أن تكن غير حقيقية أو تمثيلا، ولكن احتمل الآلام والموت كان حقيقي. تمام؟ فدي نقطة مهمة. لما نفهم الطبيعتين نفهم إزاي إن نتحمل الألم، ولما نفهم الطبيعتين نفهم إزاي مات على الصليب. اللاهوت لا يموت. تمام؟ ولو اللاهوت مات وقعد من الجمعة للأحد في القبر، طب العالم كان ماشي إزاي؟ ده لو اللاهوت مش موجود لحظة العالم يفنى. ولكن الطبيعة الإنسانية اللي اتحد بيها اللاهوت هي اللي ماتت على الصليب، وهي اللي قامت. اللاهوت جعلها تموت وجعلها تقوم من الموت، وفي ذلك الوقت في فترة موت الطبيعة الإنسانية لم تفسد لأنها كانت متحدة بالله. وده نقطة مهمة. لما نفهم الطبيعتين نفهم الموت والقيامة كيف تم. نحب ناخد بالنا إن في آيات كتيرة قوي في الكتاب المقدس بتتكلم عن طبيعة السيد المسيح تحمل المعنيين الإلهي والإنسان. هختار منها الآيات اللي كانت بتتكلم عن السيد المسيح كابن الإنسان، لأن البعض بيهاجمنا بيها، إذا كنت بتقول عليه ابن الإنسان يبقى مش إله. لما جه المسيح يتكلم نيقوديموس وقال له ليس أحد صعد إلى السماء إلا الذي نزل من السماء ابن الإنسان الذي هو في السماء. ابن الإنسان هو في السماء، وهو قاعد بيكلمه في البستان، فيبقى هو موجود في البستان وهو في السماء، وهو صعد وهو نزل، هو موجود في كل مكان. فيبقى لما كان السيد المسيح بيستخدم مع نيقوديموس تعبير ابن الإنسان، مش معناه إنه إنسان بدون طبيعة إلهية أو إن إنسان انفصل عن الطبيعة الإلهية. السيد المسيح كان يستخدم تعبير إن ابن الإنسان، وهو بيتكلم ناس كتير يقولوا ابن الإنسان رب السبت أيضا. فلما قال لهم ابن الإنسان قال إن هو رب السبت، هو اللي خلق السبت، هو اللي وضع شريعة السبت، فهو ابن إنسان وهو رب السبت أيضا. ومرة لما جه يشفي الراجل اللي دلوه من السقف فقال مغفر لك خطاياك، فهم استغرب، قال لهم عشان تعلموا أن الابن الإنسان سلطانا أن يغفر الخطايا. سلطان غفران خطايا اللي هو بتاع الله، وهو بيقول ابن الإنسان لأن هو إله متحد بطبيعة إنسانية. وقيل عنه أنه ابن الإنسان سيدين العالم. واتقال عن اليوم الأخير ومتى جاء الإنسان، ده قاله السيد المسيح بنفسه، ومتى جاء ابن الإنسان في مجده وجميع الملائكة والقديسين معه حينئذ يجلس على كرسي مجده. وإلى آخره. أنتم عارفين بقيتها، يقيم الخراف عن يمينه والجداء على اليسار، يقول للذين على اليمين تعالوا إلي يا مباركي أبي رث الملك المعد لكم. يبقى ابن الإنسان هيأتي في مجده، مجد أبيه في المجد الإلهي، ويدين الأحياء والأموات، ويعطي الملكوت للذين على اليمين الذي وعدوا به قبل تأسيس العالم. حتى في محاكمته قال لرئيس الكهنة بعد ما ضربوا من الآن تبصرون ابن الإنسان جالسا عن يمين القوة وأتينا على السحاب، حتى رئيس الكهنة ارتعب
وكان بيكلم تلاميذه وقال لهم متى رأيتم ابن الإنسان صاعدا حيث كان أولا عن صعود، فكان بيكلمهم إن هو ابن الإنسان ويصعد للسماء. مش كلام السيد المسيح نفسه، لكن أيضا اللي كانوا محيطين به. يوحنا المعمدان شاهد إنه هو سمع الصوت اللي جاء من الآب، هذا هو ابني الحبيب الذي به سررت. تمام. ويوحنا المعمدان قال هذا الذي قلت عنه يأتي بعدي صار قدامي حقا كان أقدم مني. طب إزاي كان قدامه كان أقدم منه وهو حتى اتولد قبليه؟ لكن لأنه هو مولود من الآب قبل كل ده. قديس يوحنا الحبيب، مش يوحنا المعمدان اللي كتب إنجيل يوحنا ورسائل يوحنا الثلاثة وسفر الرؤيا، قال الله لم يره أحد قط، الابن الوحيد الذي هو في حضن أبيه هو خبر. دي في أول إصحاح في إنجيل يوحنا. تمام. وقال أيضا قال الذي رأيناه الذي لمسته أيدينا إن جهد كلمة الحياة هذا نخبركم به، الذي كان من البدء اللي هو منذ الأزل، ورأيناه لأنه كان تجسد وتأنس وعاش وسطينا، هنكلمكم عنه. تمام. آيات كتير قوي في الكتاب المقدس بتتكلم عن السيد المسيح، إنما نبسط حاجة نقول إن معجزات المسيح كانت أيضا شاهد على الطبيعتين، إن هو الإله المتجسد لما يضع إيده على أعمى يفتحها، لما ينتهر الريح بصوته فتسكن الرياح، لما يأمر الشياطين تخرج، كل دي كلها علامات للإله المتجسد. في بس كلمة أخيرة عشان ما أطولش عليكم، إن الطبيعتين ليهم ما لهمش مشيئتين مختلفين. يعني ما نقدرش نقول إن هو السيد المسيح طبيعة واحدة من طبيعتين، طبيعة إلهية وطبيعة إنسانية، فله مشيئتين أو إرادتين أو بيقوم بعملين أو فعلين متضادين. ما ينفعش طبعا. هو السيد المسيح نفسه كان بيقول طعامي أن أعمل مشيئة الذي أرسلني، وكان بيقول في وقت من الأوقات لا يقدر الابن أن يعمل شيئا من نفسه إلا ما ينظر أفعاله. يعني بطبيعتي الناسوتية الإنسانية بعمل ما يعمله الآب حسب الطبيعة الإلهية، وفيه إجمالا قال أنا والآب واحد. إيماننا دوت قدرنا سنة 71 كان البابا شنودة لينا نفسه كان ساعتها قبل رسامته على طول بطريرك وهو أسقف التعليم، حط قواعد، حط تعبير مع الكاثوليك، كانت اتفاقية مشتركة. هقراها لكم مرتين عشان تبقى عارفين. بنؤمن أن ربنا إلهنا مخلصنا يسوع المسيح الكلمة اللوجوس المتجسد هو كامل في ناسوته، وأنه جعل ناسوته واحدا مع لاهوته بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير، وأن لاهوته لم ينفصل عن ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين. وفي نفس الوقت نحرم تعاليم كل من مستور وأطاخر. ربنا يبارك حياتكم ويدينا نعمة كلنا. أرجو أنكم تكونوا فهمتوا هذه الكلمات البسيطة، هي سهلة جدا، بس المهم نسمع كل على بعضيها. لو في حد عنده سؤال ممكن يبقى يبعت لي هذه الأسئلة. ربنا يبارك حياتكم ولربنا المجد الدائم. نصلي نختم نقول أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين علينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. محبة الله الآب نعمة ابنه الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، شركة وموهبة وعطية الروح القدس تكون مع جميعكم. ربنا يبارك حياتكم ولربنا المجد الدائم إلى الأبد آمين. ربنا يكون معكم.